بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحبة، هذه وصفة لمن يعاني من الكحة أو ما يسمى بالسعال. ملعقتين من الحبة السوداء، وملعقتين من زيت السمسم طبيعي. طبعا الملعقتين هذه صغيرة مثل ما انتم شايفين، مثل ملعقة السكر. وملعقتين من الطحينة السائلة. طبعا هذا الوصفة للكحة الناشفة والكحة المصاحبة للبلغم، جميع الحالات. وملعقتين أيضا من الزنجبيل المطحون بودرة، وملعقتين من زيت الزيتون، وأيضا لابد يكون طبيعي، وإن كان مقري فيه أفضل. تحرك مع بعض مثل ما انتم شايفين، تحرك جيدا، ويؤخذ ملعقة صغيرة قبل النوم، وملعقة صغيرة على الريق، يعني مرتين باليوم، مرة قبل النوم ومرة على الريق. بإذن الله تتبين النتيجة من أول يوم، تحفظ في الثلاجة للوقت الآخر. أسأل الله لنا ولكم الشفاء.